انتظر، سوف تندهش من الطريقة التي ابتكرها سكان الجبال في ماليزيا. فبدلا من استخدام خطوط المياه الباهظة الثمن، لجأوا إلى فكرة عبقرية وبسيطة لتوجيه المياه من الأعلى إلى الأسفل. وعندما يقطعون الأشجار يفعلون ذلك بطريقة ذكية، حيث يجرون قطعا بسيطا في الزاوية، مما يسهل عليهم عملية القطع. الإنسان البدائي الذي كان يعمل بيديه يتمتع بصحة أفضل من الإنسان المعاصر، يعيش في راحة مفرطة بسبب التكنولوجيا. وفي النهاية، الدنيا ملعونة بلعنة الله ورسوله. الله يقول